الاشاره لسه ما جاتش. حاضر يا بابا. كده جت يا بابا. طب استنى لما ادخل اشوف. ايه يا حاج، الاشاره جت ولا لسه؟ لسه يا حاج، الاشاره ما جاتش لسه. استغفر الله العظيم يا رب، ده ايه اليوم ده؟ لا يا ابني لسه الاشاره ما جاتش. يا لهوي، ده ايه الزهق اللي انا فيه ده يا رب؟ الجو حل والطبق بايظ والاصاله بايظه والواحد مش عارف يعمل ايه. يا نهار اسود. مش عارف دي هتتظبط بقى ازاي. ايه ده؟ مين اللي بوظ الاشاره؟ اكيد يعني الهوا يا فالح، مش محتاجه فقاق. بقول لك ايه، ما تطلع فوق السطح تعدل الاشاره مع اخوك. لا يا ماما انا مش فاضي والنبي المواضيع التلفزيون دي خالص. ها يا بابا، الاصاله ظبطت ولا لسه؟ طب اصبر لما ادخل اشوف. ده ايه اليوم ده؟ والله العظيم. ايه يا حاجه، الاشاره جت. استنى لما اشوف. لا لسه يا حاج ما جاتش. ما جاتش. ايه اليوم اللي مش معدي ده؟ هنقعد طول اليوم نعدل في الاشاره. الحل ان انا ادخل جوه، اخش اوضتي بقى وماليش دعوه بالسهاري دي، ده فاضيين. انت ماشي، انت التاني رايح فين يا زفت؟ كنت داخل جوه يا بابا. وحياة امك يعني انت هتسيبنا كده وتخلع؟ يلا اطلع بسرعه اعدل الاشاره مع اخوك فوق. يا نهار اسود، يا ريتني ما كنت جيت. بتقول ايه يا زفت؟ ابدا يا بابا، مش بقول قصدي، بقول طالع اهو. بس انت بقى يبقى ركز معانا والنبي يا بابا. ده ايه طبق الدس اللي شكله معفن قوي ده؟ ده شكله كده باظ واحنا هنعوز بقى طبق دس جديد. بس عدل وخلاص. طب يلا يلا اطلع. حاضر يا بابا حاضر. بيتك يا عفريت، ما كنت عملت وخلصت. ده ايه القلف ده؟ ما تتظبط بقى، قلفتي يخرب بيتك طبق. ايه يا ابني؟ بيتك يا عفريت. يلا تظبط بقى يخرب بيت امك، والله لا اخلع. ايه ده؟ ايه اللي اتكسر؟